بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. الحاجة الأولى نقول لهم عظم الله أجركم. الحاجة الثانية نقول لهم كل شيء مبروك عليكم وجمع الله بينكم في الخير، وان شاء الله ربي يرزقكم بالذريه الصالحة ان شاء الله. ارواح شوفوا واش عندنا. بوراك كما راكم تشوفوا، ما شاء الله، اليوم الله يبارك. عندنا مثوم فيه ثلاث les boulettes و morceau لحم، وهذا est-ce que بزاف ولا. وعندنا دالة اللحم الحلو بحبه تفاح. والحاجة الثانية، شوف، جابت لي فريك، الله يبارك، والله جابوا لي واحد الفريك ما شاء الله. شوف كيف دايرة، شوف فريك، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، الله يبارك الله يبارك. وعندنا مثوم تاعنا كما راك تشوف، هاوليك وراه، بسم الله، هاي ليك. زيد اروح تشوف الشريبه، الشريبه كما العاده، هايك عندهم بزاف ما شافوا الشريبه. شوف الله يبارك الشربه تاعنا، شوف هاي ليك، شوف الشريبه تاعنا معمره باللحم، الله يبارك. وخاوتنا سامحونا اللي ما راناش نديروا les vidéos برك، سامحونا، الله غالب، tellement من الخدمة ما قدرتش ندير وما لقيتش واش ندير باش ندير لكم les recettes، ما عنديش الوقت. وربي يحفظكم، بارك الله فيكم، وما تنسوناش، والسلام عليكم.